Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعيننا هذا اللي دهان دوعلكم دهان دهاديركم أما لا علم زلهم سمعتنا سلام نأخذكم يا إخوان أزي مايكروفون ميديا مايكروفون ميديا حدش سخونكم كعامن قاعد احنا مساخهم نالنا ناي كل شيء عمد مستي نايز فيت 7 أكالكم إنكم كتكسلوا سبسكرايب زي جوركم سبسكرايب جورو لايكن شيرن غيركم نخد جمروا بخبرنا عدمكم سمعتنا لايك غيركم جمروا بفلاي إذا هذا حيزنا لكم مسينا عزلنا ناسبر زينا بتعامل عقداسيت بزوح حزبنا إن دولة مغنيات مع السوشيال ميديا بزلع على خونة تقابل اللي سلزلو لايك ديركم جمروا سمعتي كالي من حتى نجر يلا نجنزو حاونا زي جورونا إن حاتتنا ينفلتن كان حتى تون ديليت يبلنا إن حتى تون أي مثلا نقدم هذه دهرة هذا مالتي زي نقولكم بعركس نفط سبر زينا هنوصلكم سمعتي سراويت إثيوبيا ناب تجرى يبدلو أنت أيتو وانا استوري جنرال تادس ورده ناي جزياو ممحدار ناي تقراي بريزيدنت مالتيو ني فيدرال منغستي ويكا من عبي أحمد ويكا من بلصقنا بريزيدنت عبي أحمد سراويت إثيوبيا ناب تقراي يتو ناب دوب إيرتران ناب تقراين ينافتو زنورو ناي قدم هزي قدم توقع زنفرو أو آتو يسفريلو حاتيتو ناب تقراي كآتو تداليو اللي خلو نقرتو وسينو إيو نابلو بتعامي بزلع على خنت يقابلوا اليوم زلوا السوشيال ميديا عبيتوا له اشتيت بلو كله بك انت كومزيز مسألة بعشحات صغصر زينا يلن وزي مسرقنا ملو ودياون كلمة هذين تايتويلن يربي لكاتيت كومزا جنرال تادس حاتيت انتيكونس نا عبي أحمد تناي بلصقنا بريزيدنت نا إثيوبيا تقلاي منستر كولو سلازي دل يسمعتي زي بو غيركم ترد لي معناتهم نا إثيوبيا تقلاي منستر يكونن عبي أحمد زم حضر انت اللي أديس أبابا معراب تግራይ نيو كالي من زم حضروا يلن معراب تግራይ ያው نا تግራይ መንግስቲ ኢዱን እግሩን አርኒቡ خف ስለዝበለ እዩ ዘም ሓድሮ ዘሎ አዲስ አበባ ዓም ይኹን በሚሊዮናት ሰራዊት መልሚሉ ዩኒፎርም ዘለዎም ዩኒፎርም ዘይብሎም ዘምናይ ልምዓት ፕሮጀክት ዝበሃሉ ሓሰውቲ ጆሮ ጠቢ ዝብልዎም ገይሩ የመሓድሩለን ወለን ክልቲን ካሊእ ዘመሓድሮ ነገር የለን ዝመረፀውን ሰብ የለን ስለዚህ ናይ ኢትዮጵያ ጠቅላይ ሚኒስተር ካብ ንብሎ አብይ አህመድ ትክክለኛ ናይ ብልጽግና ፕሬዚደንት እዩ እዚኣ ትካሓደ ኮንትን ባዕሉ ዝፈጠራ ባዕሉ ዝወለዳ ሃይማኖቱ ዝኾነት እያ ብልጽግና ፓርቲ ለኸዓመጥ ጣይሾሎ ናቱ ፕሬዚደንት እዩ ስለዚ ናይ ብልጽግና ፕሬዚደንት ተለኹ አብይ አህመድ መባለይ ምዃኑ ደጋጊምኩም ምዝራበ የለንን እንታይ እዩ መንዩ ብልጽግና ፕሬዚደንት ትብሎቶ አቦ ጠቅላይ ሚኒስተር ደይ ትብሎን ኢኻ ናይ ኢትዮጵያ ደይ ትብሎን ገለመለ ዝብሉ ጽሑፍ ስለ ዘለው እዩ ንሓደ ግዘን መወዳእታን ይህዝ ያዘዛረባ ዘለዎ ስለዚ እንታይ እዮም ኢሎም ነይሮም እቲ ናይ ብልጽግና ፕሬዚደንት ኣብ የካቲት ተባሂሉ ዝነበረ ሰራዊት ኢትዮጵያ ናብ ትግራይ ናብ ዶብ ኤርትራን ትግራይን ከኣቱ እዩሞ ፍቐዱ ተባሂሉ ሓቲቱ አብይ አህመድ ናይ ትግራይ ፕሬዚደንት ናይ ግዜያዊ ምምሕዳር ፕሬዚደንት አብይ መኒኻ ታደሰ ወረደ ከዓመ እሺሉ ፈቐዱ እዩ ኢሉ አውፅኦም ነይሮም መግለጺ ሕዚ ወዲያው ከዓመ እንተይወዓለት እንተይሓደረት እንካብ ትግራይ ዝተውሃበ ዝተሓተተ ነገር እውን የለን አብይ አህመድ እውን ኣይሓተተን እንካብ ትግራይ እውን ዝተውሃበ ፈቃድ የለን ትብል ከዓመ ሓፃር መግለጺ ትወፅያ ነይራ ጽብቕቲ እያ ኢልና መስጊና እያ ኩልና ተዘራሪብና ኣላ ኢና ነርና ኣብዙ ናይ ትግራይ ይምልከተን እዩ ንብል ሚድያታት ተዘራሪብናሉ ነርና ብዙሓት እውን እናደወልኩም ተሓቱና ጽቡቕ ጌርኩም ኢልኩም እውን ተዛሪብኩም ነርኩም ኢኹም ሰማዕተይ ጀነራል ታደሰ ሽዑ ፈሊጥዎ ድዩ እንተይፈለጦ እዩ መልሲ ተውሂቡ ንሕና ይንፈልጥን ምክንያቱም ኣብ ህዚ ዘውፅኦ መግለጺ ኢና ኢትዮጵያ ህዝብን ናይ ትግራይ ህዝብን ይፍለጠለ ኢሉ ነጊሩን ኢሉ ዘውፅኦ ብምሓርኛ ዝወፀ ብዙሕ ሰብ ዝቀባበለሉ ዘሎ ኣነ ኩሉ ዝወፅእ ብናይ ሰላምን ፀጥታን ትግራይ ዝወፅእ መግለጺ ኣነ ኣይፈልጦን ነይረ ንዓይ እንተየማኸሩኒ ምንም እንኳ ኣነ እንተኾንኩ ዝሾምክዎምን ከውርዶም ዝኽእል ናይ ግዜያዊ ምምሕዳር ፕሬዚደንት ተኾነውን ንዓይ ግን እንተይነገሩኒ መግለጽታት ይውፅኡ ነይሮም እዮም ስለዝበለ ጀነራል ታደሰ
فوليت وديو نستا مجلسيت وصيا نيرا قدم هزب يكاتيت زنبرت ودياو ملستو هيوا زنبر وي سنتي فلط اي ان فولطو ነገር የለን هز ግን ዝኩለ አው ሶሻል ሚዲያ ዝዕለቕለቕ ዘሎ ዓም ተገልቢጡ እዩ ጀነራል ታደሰ ታ መግለጺት ናይ አበ አዲስ አበባ ዝተውሃወት ብዳዊት ከበደ ዝወፀት ጀነራል ታደሰ ነጊሩን እዩ ብዙ ሚዲያ ይውፅል ለይሉ ተዛሪቡን እዩ ዝውፃን ምስ ወፀት ከዓምታይ ተቢላ ጀነራል ታደሰ نا إثيوبيا مكلاخال السراويت ويكعمنا عبي أحمد السراويت وينا يبلسقنا بريزيدنت صحيفو ويدويلو سراويت إثيوبيا يتوس لزبلن سراويت إثيوبيا خزغاتو يو نابل يوم زاربو زلو هزي زي نمتصراي نحنا ناب مقداون دويلنا نيرنا ناب استفلاليو ناب زملكتهم أكل ناب سراويت أكلاتم قلن كنو ليندلن نافتو دجن ناي بريزيدنت بيرو دويلنا نيرنا نافتو بريزيدنت بيرو من زرخونا يو ملس يلن ناب ناي تግራይ ሰራዊት دويلنا ግን አይ ንሕና ሰማዕና ዮ ነገር የለን ክሻ ሓዚ ዝወፀ ዝተነገረና ምንም ነገር ዝመጽ ሰራዊት የለን ያው ሱልካ ኮዱቢልካ ዝመጽ አይኮነን ሰራዊት ትግራይ ሱሉ ጻጻ አይኮነን ኩሉ ነገር ዝመጽ ዘአቱ ዝፈልጦ እዩ ወዲያዊና خنፈልጦ شاهز جن من فولت أنا جريلن نا إثيوبيا سراويت نابت جراي كأتو يزيل كاز في اللات أنا جريلن إلهم مللي سملنا نيرم هذا جن نتاي زبلي وصي زلوا ناي تجراي تلفزيون نتاي لوصي يلو مثلكم ريبورت جيرلو هذه جنرال تادسة حاتيتهم نا إثيوبيا مكلاكيا سراويت يمسح ناب تجراي يؤتو إلهم حاتيتهم እቱና ኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ከዓመ ከአቱ ምድላው ሁሉ ወዲ እዩና ተባለ ዝወረዘሎ ሐሰት መሆኑ አረጋግጸ እየ ኢሉ ትግራይ ቴሌቪዥን ሪፖርት ገይራሎ ከምትሪ ወዘለهم ተትለጥፍን የትሪ ወለهم ሰማዕተ ታመልክት ቀይሕ መልክት ገይራላነሁ ናይ ደጀን ናይ ትግራይ ፕሬዚደንት ቢሮ ንሄልኩመኡ ትናይ ትግራይ መንግስቲ ሎጎ ወነው እንሄው نساجيرو تجراي تلفزيون زي صحافة إنا نرأيكم زلنا تجراي تلفزيون ريبورت غيرو وزلو سلازي أو سوشيال ميديا بفلاي كاب هذا جميرو عام عبي أحمد ببزحات ناي تجراي ترى حورة سلازي دولي زلو تجراي نمورار انت خوين اللون دبي كيدين يريو يونايتد عرب إماراتس مالتيو انت خوين اللو بزح مد نجارات كجبري خليو نحنا بزت صارنا يوم مسرت كابتن نايت جراي سراويت وكابت دي اف زت صارنا يو حدا كابت قادل تخافت فلالو يتقادلتون كابن جرمن جميرناون زت صارنا يو هلتات مالفتو نايت مالون واي بحدا والقسب زو سنوكو عبت جراي يلن إلو تقادل لاي جرمنا هون نغيرنا نير يتمالي تايهم نسلون نسمع لنا إن فنشي أرستنا سلذي نبر أورتي حديثيو افتو زحالة فيديو هاي ناي أب إثيوبيا أب مالت أب تجراي كو حدث وزوسنو نجار يلن جنرال تحدث يمسع سراويت إثيوبيا سلزبلة خمس يوم مالت بهال نجار يلن سراويت الله ودبح واحد الله تزاراريب كا تمايت كا جزيهم محدار كل وسين ويزوس سنبر حدا جلسف كم إلو كزارة يخيلن كم إلو أنت حاتي تقولين تحدث عمن وعلو يو أبزي يخون مسألة زعت تزلوا إلو نيرو إلنا نيرو نسخاتكم سمعهم وهم سمعتي هزون نر الرجاجيس نازلنا رجس أني أيه زو ناي تجراي تلفزيون ريبورت غير وزنيه نتو ناي بريزيدنت بيرو حاتيتو يوصي وزنيه مدنا جارات كايدلو بزوح نجارات بزوح حاسد يزربلو إن ناي تجراي كم مثلا أبتشن كوشتن متاو ناي تجراي هزبي زين خاين خون سيلو عجرجر نخفتر بزح نجار كسرح سلازق كايد زلو كل شيء نسمعه نأمنه تتنجكا خون اللو عصاري ناب كم زنجركم زلو خنا بتقرأي تدويلو تخكل ديو زي تبحال نجار دلو كورار كايد ديو وجه كايد ديو نا إلكا نحاتت كاز تساري زمت تزي كوينو بزحش إنه اللي ولكون مهنياتهم ببزحات سلاز حاتتكم من عيو أنت خمزي لي ورا اللي سمعهم ودو تأخم ريبورت زي تقولوا اللي زلهم تأخم تحالفوا زلهم تأيوناي كالي يخم ريبورت تقولوا زلهم من برزناي ناب تقرأي سراويت
خاطو يزبحال زلو عبي حدا قلنا مثلا هلو نمتى أخم ريبورت زي تهو زلوهم قلما ليكم بزحات سلزحاتكمنا إنا ناب تقرايون دولنا نيرنا ناب سراويتون دولنا نيرنا ناب تقادل تتفلالي تقادل تون سمعهم ونقر دليلنا نيرنا هازقن زيري عبم ناي تقراي تلفزيون تنحنا نحطتنا يسأنا حنا بريبورت ناقورنا يسأنا حنا ون كخون يخيل ياو ملس صحيفهم لنا انه حاستي أتصارينا الرقاقيسنا كيدكم ما نبوه سمعتي أنا كابزن نبالكم ما نبوه لطيفلكم انه قريصة لطيفية انه نسو طرح انت يكون ناي تقراي تلفزيون ون كيدكم كتو نبوه تخليهم زيت حالة نجر زحاتتو جنرال تادس خمزي هلا حاسد كونيلكا فيك نيوز تحالالي فو خمزلو يوم نجير من هذا زين نقول كنا تخاتلنا خالتون كم زي نوصلوا ان حزبنا خدنا اجرو زخولو خدنا اجص زخولو انت لهم كم تدخل شي عتقبروا زيدو تويل انت لكم انا نسون حبريتا اين انا ولا نسو زيرنا يا دنجت كاين خون مالتيو بو مسارت كعمن حتت زملكو تاكل سلكتات لنا اي تفلالي سلكي ناي سب سلطان تግራይ نااتم حاتتنا خعمه تزور له ነገር كنغركم نمبر بتاع عبي ነገር عبدو ኤርትራ خاطيو بكاو دحاره በቃ ሽግር ክፍጠር እዩ ገለመል ብዙሓት ሚዲያ እንኳን ብምፍላጥም በዘይ መፍላጥም ናይ ትግራይ ሚዲያታት ውን እንተይ ቀረየ ብዙሕ ነገር ተዛሪበን የንናውሉ ብዙ ሚዲያ እዚ ኮ ከምዚ ልወጽየሎ እዚ ኮም ጽይወሎ እዚ ኮ ከምዚ የምጽይወሎ ኢልኩም ረኩም ሓቲትኩምኒ ታትክክለኛ ግን ሻዓዚ ጀነራል ታደሰ ዝሓተቶ ሰራዊት ኢተወይሉ ናይ ብልጽግና ሰራዊት ዝሓተቶ ከምዚ የለ ናብ ትግራይ እውን سؤال كاسات الكاز أنت خمسة يكونه إياه مرة قاعد من هذا اللو ستة الكاز أنت نجار يلن أنت قرار فون سؤاله بروح كويني بسماع كويني خدب خعنو زخيل حد نبرت كعني خيل حد والكسبات ون قتل خيل بدرون جن سؤال كاسراويت ستة الكخام قدم زوتو نجار يلن إياه ميلمني أيهم نحنا خان تادنا نحل لنا أو قرن نفس حين نساق لنا سدرنا قدي فيناكو انت زي كيف تقريو سلازيك تحسبوا ايه بالكم من ابدا اسبرا بفلاي زلهم محبرسب تግራይ ኢሎም ናለው እዚ እናወልኩም በአርከ ሰማዕተን ህዘው እዚ አህለን ንኽሻዕ ዝቅጽል ግዜ ሰላም ደሓኑ ዓል ደሓን ሕደሩ ቻው